إنكم في هذه الأيام تستقبلون أياما عظيمة، أياما شريفة، أياما قال فيها رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء. ويعني بهذه الأيام العشر يعني بها 10 ذي الحجة من أول يوم إلى اليوم العاشر وهو عيد الأضحى. هذه الأيام أكثروا فيها من العمل الصالح، أكثروا فيها من تلاوة القرآن، أكثروا فيها من الذكر، أكثروا فيها من الصدقة. صوموا أيامها فإنه ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. الله أكبر.